السلام عليكم، يا رب تبقوا بخير وبسعاده وبصحه. بناء على طلبات كتير جات لي النهارده هنتكلم على نيوزيلندا. هناخد فكره كده عامه ايه هي الطرق اللي احنا ممكن نروح بيها نيوزيلندا. اول حاجه نيوزيلندا من دول الكومنولث، فانت مجرد حصولك على الجنسيه بتقدر ان انت تروح اي دوله من الدول دي. يعني تقدر ان انت تروح استراليا، تقدر ان انت تروح كندا، بريطانيا، من غير اساسا فيزا ولا رسوم ولا اي حاجه. بناء على الكلام اللي قاله لي اصحابي هناك ان هي الحياه غاليه، لكن كل حاجه نسبه وتناسب. فالحياه غاليه لكن المرتبات كمان كويسه، وده بالنسبه لي شايفه افضل من الحياه تبقى رخيصه في دوله المرتبات فيها قليله. اول فئه في الفئات اللي ممكن تسافر هي فئه العماله الماهره، فئه مشهوره جدا. وعايز اقول لكم في الاول كده ان نيوزيلندا الهجره ليها هي هجره نقاط، زيها زي كندا واستراليا وزي امريكا كمان في البرنامج اللي هم هيطبقوا قريب. وفي فئه العماله الماهره ان انت لازم تجيب 100 نقطه. ال 100 نقطه دول معتمدين في الاول على سنك، لازم تبقى اقل من 55 سنه، ما ينفعش تقدم وانت فوق ال 55 سنه. دي نقطه سلبيه لبعض الناس. لكن كمان في العماله الماهره الشهادات الدراسيه معفاه من بعض الدول، ودي نقطه ايجابيه لناس كتير. في ناس عرب كتير عندهم شهادات جامعيه من بره، دول لما بيسافروا كندا مثلا بيضطروا ان هم يعملوا المعادله، لكن هم لو سافروا نيوزيلندا ممكن يتم اعفائهم ويشتغلوا عادي خالص بشهادتهم. لازم طبعا يكون عندك خبره في العمل على الاقل سنتين، ويا سلام بقى لو عملك في تخصص فيه يعني نقص، لان في لسته بالوظائف اللي فيها نقص شديد في نيوزيلندا. طبعا زي اي برنامج هجره بيطلبوا فحص طبي من مركز معتمد من السفاره النيوزيلنديه في البلد اللي انت قاعد فيه. فيش تشبيه لاي واحد فوق 17 سنه. فيش التشبيه اللي هو الفحص الامني، وانا عارف بقى ان انتم مستنيين الحته دي. الانجليزي من الحاجات الحلوه في نيوزيلندا ان الدرجه المطلوبه هي 6.5 في الايلتس. 6.5 دي تعتبر درجه كويسه، دي طبعا احسن من الدرجات اللي مطلوبه في كندا وفي استراليا. لكن خلي بالك بيطلب برضو اثباتات معينه ان الاشخاص الباقيين اللي موجودين في الملف بتاعك بيتكلموا انجليزي، بس طبعا بليفل اقل يعني مش ب 6.5. بالنسبه للتكاليف، فالتكاليف يعني انا شايفها ان هي مقاربه الى حد ما من التكاليف بتاعه كندا والتكاليف بتاعه استراليا كمان. هي حوالي 4000 دولار نيوزيلندي، وهسيب لكم اللينك تحت علشان تعرفوا التكاليف بتاعتكم انتوا، بتاعت حالتكم انتوا هتبقى كام، لان طبعا زي ما انتم عارفين المصاريف دي متغيره من وقت للتاني ومن شخص للتاني على حسب عدد افراد الاسره. طبعا في حاله ان انت بتسال الدولار النيوزيلندي بكام، الدولار الامريكي بيساوي 1.5 دولار نيوزيلندي تقريبا. هو بيبقى 1.43 1.45 يعني بيتغير كده. برضه شيك على الاسعار وانت بتاخد الخطوه. طبعا مع الابلكيشن اللي انت بتملاه على النت، كل حاجه بتبقى على النت. كمان بيبقى فيه خطاب اللي هو رغبه في الاقامه الدائمه، برضه دي من الحاجات اللي انت بتملاها. طيب خلصنا فئه العماله الماهره، في بقى فئه المستثمرين. فئه المستثمرين هم الناس اللي عندهم مبلغ وعايزين يستثمروه، لكن مش هيعملوا مشاريع. يعني هيشغلوا مثلا فلوسهم في البورصه، هيشتروا اسهم او سندات مصرفيه. المهم على الاقل الفلوس دي تفضل تشتغل في نيوزيلندا لمده سنتين، يقدروا بالطريقه دي ياخدوا فيزا الاقامه كمستثمرين. لكن في فئه تانية بقى اللي هي فئه المشاريع. الفئه دي الناس فيها بتقدر انها تحصل على الاقامه من خلال انها تعمل مشروع تجاري معين. في كمان الفئه العائليه، وهي يعني شبيهه بلم الشمل كده في كندا. الناس اللي في الفئه دي بتقدر انها تحصل على الاقامه عن طريق انها تتجوز من حد معاه الجنسيه النيوزيلنديه، او ان يكون ليهم اباء او ابناء موجودين فعلا في نيوزيلندا. في كمان طريقه اللجوء، بس طريقه اللجوء ليها شويه حاجات برضو. يعني ما ينفعش ان انت تدخل بفيزا سياحيه وتطلب لجوء، غالبا بيتم الرفض. او حتى لو دخلت نيوزيلندا بطريقه غير مشروعه وبعدين طلبت لجوء برضو بيتم الرفض والترحيل على طول. شبيهه جدا باستراليا في الموضوع ده. طب ايه بقى الحل؟ الحل هو اسهل طريقه ان انت تدخل بيها نيوزيلندا، وهي ان انت تدخل عن طريق الدراسه. وعن طريق الدراسه ممكن ان انت تقدم هجره او تقدم لجوء على حسب حالتك. طب ايه بقى موضوع الدراسه ده؟ موضوع الدراسه هيمكنك ان انت تدرس في اي جامعه موجوده في نيوزيلندا، وزي ما انتم عارفين غالبا في كل الدول بما فيها نيوزيلندا بيحق لك ان انت تشتغل لعدد ساعات معين وانت بتدرس. بس اهم حاجه ان الدراسه تبقى بدوام كامل. وغالبا انت لما بتشتغل وانت طالب انت بتشتغل بالحد الادنى. الحد الادنى اللي هو 15 دولار نيوزيلندي 25 سنت، بس ده بيبقى في الايام العاديه. انما في ايام الاجازات الويك اند مثلا الساعه بتبقى كانها اوفر تايم، الساعه بساعه ونص، فالساعه تقريبا بتبقى 22 دولار نيوزيلندي 88 سنت. خلال يعني شغلك بقى في الدراسة انت كمان بتعرف سوق العمل ايه اللي مطلوب، وممكن تغير الدراسة للتانية براحتك. طب ليه الموضوع ده هو احسن طريقة؟ هقول لكم ليه. لان انت في نيوزيلندا بالذات بتقدر ان انت بعد ما تدرس حتى لمدة سنة واحدة بدوام كامل ان انت تقدم بسهولة على طول على تصريح عمل. طبعا انت درست عندهم ولغتك بقت كويسه وعندك فرصه ان انت تدور على شغل، ممكن على طول فيزتك تتحول لفيزا عمل. وانا لو مكان حد هياخد القرار بصراحه هدرس اي حاجه ليها علاقه بالزراعه وتربيه الماشيه برضه، لان الحاجات دي مطلوبه جدا جدا هناك. اهم حاجه ان انت وانت بتدرس لو قدمت على طلب الاقامه الدائمه
او على طلب اللجوء، اهم حاجه ان انت ما تقطعش دراستك، لان انت لو قطعت دراستك ممكن الفيزا نفسها تتلغي. وافكركم تاني ان احنا داخلين المفروض بفيزا دراسه مش فيزا سياحيه، لان هم غالبا بيرفضوا برضو الفيزا السياحيه، بيرفضوا ان هم يدوها للناس اللي جايين من دول عالم ثالث. وبرضو في الدراسه احيانا بيدققوا، لان هم بيعملوا زي انترفيو كده او مقابله مع الشخص في السفاره، فممكن يسالوك انت ليه اخترت نيوزيلندا، يعني عايز ايه في نيوزيلندا. فانت تحاول اسبابك تبقى مقنعه كده، والله المناهج قويه، والله الدراسة مكثفة، الدراسة باللغة الإنجليزية في جو مجتمع نفسه إنجليزي. في فيديوهات جاية هنتكلم إن إحنا إزاي نحسب النقاط بالنسبة للناس اللي عايزة تختار فئة العمالة الماهرة. هنتكلم كمان عن المهن المطلوبة بالنسبة ل 2018، وهنتكلم كمان عن المعاهد والأسعار والجامعات والحاجات دي كلها. ولو عندكم أي أسئلة اكتبوها في التعليقات تحت، انا بقرا كل التعليقات، فانا حتى لو ما ردتش على التعليقات يعني نفسها، لكن برد عليها في الفيديوهات الجايه، فما تقلقش يعني انا عمري ما هطنش سؤالك ابدا. لو قلته قبل كده في فيديوهات فاتت ما بقولوش تاني، لكن لو ما قلتوش طبعا بقوله في الفيديوهات الجايه. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب. شكرا ليكم وشكرا لدعمكم. من هنا الفيديو الجاي ان شاء الله. دمتم بألف خير. السلام عليكم.